واش لي زاميكو اليوم معنا السي عمر. السلام عليكم. صافا واش با عمر؟ صافا الحمد لله. بخير الصحة. دونك عمر جاي بريزونتي لنا الام تي 07 ديالو. سي لا موتو لا بلو فوندي en France. Exactement. ياك اخويا؟ Surtout pour les permis A2, les nouveaux permis. بور لي ديبيوتون. Exactement. غنرجعوا لهاد البلان في الاخر ديال لا فيديو. دونك الخوت كيف العاده غنشوفوا لو ديزاين لاسبي اكستيريور لو لوك ديال الموتور، في نفس الوقت عمر يعطينا معلومات عليه لي كاركتيرستيك ديالو. غنديرو ان بتي ديماراج باش تسمعوا الصويت، غنشوفوا الكونتور اي في الاخر يعطينا لافي ديالو، حيت دوز با مال ديال الوقت بالموطور. شحال دوزتي به عمر؟ Un an et quelques. فوالا ان اون اي كيلك. دونك غيكون كيف العاده ان افي اوبجيكتيف. اي اون فان فيديو راه غادي نعطي لافي ديالي حتى انا، حيت جي سي لا موتو، دونك يقدر يكون لافي ديالي اوتيل. دونك اخويا عمر، اول حاجه اللي كتبان في الموتور هي لا كولور. Donc déjà, c'est une MT-07 de 2016, fin 2016. Donc c'est la première phase, mais c'est la version avec ABS. D'accord. من 2016 ولا فيهم l'ABS واللي كاينين ما فيهمش. كاين version 2016 sans ABS. À partir de 2017 l'ABS كاع les modèles. D'accord, donc 2017 AMT-07 vers l'ABS. C'est ça, exactement. اللي هي la phase 2. D'accord, donc c'est la phase 1. Exactement. بومر. دونك هاد لا كولور واش دوريجين ولا صبغتي فيها شي حاجه ولا بدلتي فيها شي حاجه كوتي كولور؟ Non, la couleur c'est la couleur d'origine, c'est la couleur red lava. غيد لافا. دونك السميه ديال الكود كولور سي Red lava. غيد لافا. زدتي لها واقيلا هاد لي ستيكر ياك؟ Exactement, c'est juste un petit bout ديال carbone, enfin copie carbone. Alors les modifications esthétiques اللي كاينين. مي لا كولور دوريجين. Non, la couleur d'origine. au niveau du réservoir Exactement, garde-boue c'est ça. هادشي اللي كاين. اي قلتي لي شنو على الكربون؟ Par contre, il y a voilà, Hado, ils sont pas d'origine. Hado, ils sont modifiés. Hado, c'est de l'hydrocarbone. Donc pour ceux qui savent pas, c'est avec le système باش كيديروا السباغه كيحطوا بحال واحد une feuille de carbone et ils trempent فيها هذاك le matériel وكتخرج بحال هكا بهذا السيستم. داكور. Donc هاد la partie en hydrocarbone هادي مي راه كيشبه شويه الكربون واخا هكاك. هاد لو كابوت سيل. هي بحال هكاك l'origine elle est comme ça. داكور. ابار سا شنو هما لي زاكسيسوار اللي زدتي على الموتور؟ دونك عندك هاد لا ميني بول سورت دو بول، هي سي بلوس استيتيك كو براتيك حيت ما كتكلفش حتى شي حاجه. كانت عندك واحد لابيل قبل، كانت عندي بول كبيره مي كتخسر شويه لو ديزاين ديال الموتور، دونك مي كانت بلوز افيكاس. بلوس افيكاس مي دابا انت تو بريفيليجي لو ديزاين على ليفيكاسيتي. هانيه. ايوا سي كيستيون دو غو بيان سور. Alors après bon ça y a rien de changer غير البولا ليد. واش مي درتي له واحد لو فيلم هو اللي كيعطي داك ليفي؟ petit film pour donner un effet multicolore. فيها توب بلوك بويك هادو بويك exactement بحال اللي عندك. الله يعمر هذا. D'ailleurs, je confirme que Allah يعمر هذا parce que j'ai fait un accident récemment وهما اللي صوفوني. على سلامتك. الموتور ما وقع فيه والو غير على سلامتك اخويا. وانا شويه المهم الحمد لله. الحمد لله على السلامه اخويا عمر. الله يسلمك. دونك سينو هاد لا سيل سي سيل كونفور افيك جيل. انت اللي صوبتها ولا خديتها بحال هكا؟ نو صايبتها. دونك هي ديال القدام وديال اللور، مي ديال اللور كنحيدها بور ميتر لو مونوبلاس حيت ما كتركب حتى واحد وراك. ما كنركب حتى واحد. ممنوع. المادام ما كتبغيش تركب دونك صافي شي واحد ما يركب. معقوله. الوغ عندي هاد سوبور دو بلاك. سوبور دو بلاك رابطه. هادشي راه ممنوع على الخوت، هاد لي سوبور دو بلاك ممنوعين. ممنوع. ما عرفتش انا كيفاش اخويا هادشي ولا بحال هكا كتسنى بيزار بوحده بوحده. عندك اخويا لا لين كومبليت اكرا كاربون. دونك بو ديشابمون اي لين كومبليت اكرا. ايه كوا دوطخ؟ لي موديفيكاسيون استيتيك هادشي اللي كاين. ابخي سي جوست دي بوتي ديتاي بحال هادو بور بروتيجي ان بو لي رو اللي تا هما كانوا في القدام مي لي روليت هاد البروتيج ديال المتر سيلندر. عندك هذه مهمه. هذه كتربح فيها 5 شوفو. كتزيد ديك الخيل هذيك. عرفتي الموتور كيولي يطير بحال النص كتورك عليها كيزيد داك لابيساج. لا حول ولا قوة الا بالله العلي. Après il y a le protège radiateur, la grille de radiateur. كاينه لا غري très très utile. Les pneus c'est du 180 في l'arrière
et du 120 قدام. كعندنا une petite malle اخويا عمر. Exactement. Une petite نحطوا فيها السويتات. شنو فيها؟ فيها سيدي غير فيها القفل. فيها القفل وشيفون والشامو. فيها الوريقات. جو ديكونساي اي واحد انه يحط الوريقات ديالو في الموتور بحال كيف دار الساعه. لا بلاتي انا متفق معك في هذه القضيه اللي قلتي، غير انا كنخلي غير لاسيورونس اونيكمون، حيت لاسيورونس كتشد البلاصه، مي لا كارت غريز ديما في البسطه. معلم سي اكزاكتومون سا، حيت الله يحفظ لا قدر الله يقدر الموتور يتشفر، يقدر يتحرق، تقدر تشعل فيه العافيه ولا شي حاجه، والوريقات تما يمشيو معاه، دونك سا سخي دوماج. ديما الوراق يكونوا سور فو، والموتور خليوه وكا وقعت ليه شي حاجه راه كيبقاو عندكم الوريقات ديالكم في جيبكم. صافي ابخي هذوك لي بيتي ديزغي دو جونت مي ريان دو، فهمتي داكشي عادي، لي بيتي ستيكر وداكشي هادشي اللي كاين. كوتي ديزاين سي اون بيتيت روستر اكزاكتومون زعما elle est pas mal par rapport à son gabarit. ماشي اغريسيف بزاف، كواكو كيجيني لاغيير ديالها انا بيرسونيلمون، هذا سي مون افي على الموتور، لاغيير ديالها ما كيمشيش مع القدام، حيت كيجيني انا لاغيير اغريسيف بزاف والقدام كيجيني رودستر بزاف. سي ان بوان دو مع جات مجبده من اللور، ايروديناميك بزاف. السيل ديالها ديال اللور راه الي تري بيتيت، راه بريسك كوم سبورتيف. اكزاكتومون اون ديغي لاغيير دون اكسيس ولا شي حاجه هكا. كتشبه لها بزاف، زعما يكونوا تانسبيراو من شي سبورتيف ديالو. فوالا فريمون با. دونك ابار سا الخيل شحال فيها ديال الخيل اخويا؟ هي باغ ديفو فيها 74.8 شوفو. لو كوبل فيها 68 نيوتن متر à 6500 tours. دونك à 6500 tours فيها 68 نيوتن متر. 68 نيوتن متر. صافا. poids c'est 183 kg tout plein fait. صافا. En fait 182, شي حاجه pour la version ABS. Sans ABS c'est 179 kg. Bien sûr, les versions ABS كيكونوا تقل من les versions normales. Mais ça va, franchement. Non, franchement bien. C'est justement l'une des choses les زوينين كاع في la moto, c'est le poids d'elle par rapport à la puissance. C'est un vrai jouet, vraiment jouet. نقدروا نقولوا انها équilibré. Très équilibré. Mais là, صراحه الحق elle est pas assez équilibrée. خصهم ينقصوا شويه la puissance ديالها par rapport. D'accord. Parce que c'est vraiment très jouet. داكشي علاش على قبل هذا البلان هذا كيموتوا عليها صحاب تقصار. Exactement. حيت جوستومون خفيفه و لو بوا ديالها ما غاديش مع لا بيسونس ديالها، c'est-à-dire que c'est le couple ديالها اللي qui est trop élevé. Par rapport à son poids. C'est master of torque. Donc elle est faite pour ça. Exactement. Elle est faite pour et c'est une réussite parce que فاش كتجي تشوف comme on a dit en début de vidéo, c'est l'une des motos les plus vendues. Donc نديروا لها هادشي. Et c'est pas pour rien. Exactement. غنديروا un dernier petit tour على côté design. كنشوفوا لو غارد بو كاينه شويه د الخدمه. لا تيت دو فورش. واش هاد لي زونطري دير هادو نيت سي دي زونطري دير ولا عزواق؟ C'est des entrées d'air. C'est des entrées d'air. هما كيكونوا par défaut noirs, mais moi je les ai pas en rouge باش يكونوا اصافجي مع الموطور. لا جاو زوينين. لي ليزري ديال لي جونط ياماها. لو فو روج. دونك اخويا عمر هذا كوتي استيتيك. مي كوتي ميكانيك شنو تبدل في الموتور؟ Donc en fait il y a quelques modifications, notamment معنا عندي la ligne complète Acra. J'ai pris un filtre ARKM Sport. Donc درت لها une reprogrammation. Donc درتي une reprog باش les performances ديال الموتور يمشيو مع لا ligne, le pot d'échappement, la sortie et le filtre KN. Exactement. عند من درتي لا reprog؟ عند لاشين باور. لاشين باور بيان سور. الدراري ديالنا تحيه لاشرف ووحيد. Donc au-delà d'adapter, moi je pense que tu vas faire une vidéo dédiée à le sujet comme tu l'as déjà dit dans les précédentes vidéos. Mais je voulais juste préciser que انا درتها pour هاد اللعيبه هادي, mais aussi elle سخونيه. Comme je conduis pas mal en ville, le moteur كيسخن. كنوصل غير 105 كتشعل الفرفاره. Donc moi j'ai fait une reprogrammation aussi باش تشعل الفرفاره à 95. Voilà, donc تشعل بلوتو. Exactement. باش الموتور ما يبقاش كل مره حتى كيسخن بزاف عاد باش كتشعل. Voilà. Mais ça c'est هاد البلان هذا بالضبط هذا بلان زوين. علاش؟ حيت l'une des choses اللي كيخرجوا على الماكينات سي الفي كو الموتور كيسخن بزاف وكيسخن ديما. اي فاش كتخدم الفرفاره بلوتو باغا كتعاون ان الموتور ما يبقاش ديما سخون، ما يبقاش يوصل دي تمبيراتور اللي كيوزيو ان فيت. شفنا كوتي استيتيك، شفنا كوتي ميكانيك ديال الموتور. دونك دابا غنديرو ان بتي ديماراج، نسمعوا الصويت، انسويت غنشوفوا لو كونتور.
تبارك الله كاين سويد ماشي صويت ضجيج ضجيج هكا دايره خدمتها هكا اي دي شيكاني بيان سور هذه راه باينه لي شيكاني يعني محيد ليه لو سيلونسيو لا شيكان غنشوفوا الكونتور لي كوموند اللي كاين في الكيدون سير على الله با عمر الوغ عندك اسيدي هنايا لوغ عندك لا جوج ديسونس عندك لا تمبيراتور موتور عندك لا فيتيس انكلونشي لو رابور انكلونشي عندك هنايا لو كونتور دو فيتيس وهنايا لو كونتور ديال لي تور بار مينوت وهذوك البالي اللي عندك كاينين تحت اخويا هذه ديال السينيال باش نجيب لك الكاس هذه ديال السينيالات هذه ديال الزيت هذه ديال السخونيه هذه ديال كاس موتور الا كانت شي حاجه في الموتور هذه ديال لا بي اس هذه ديال فاش كيكون بلوكي وهذه ديال البار هذيك ديال لا بوس اللوكاج exactement c'est ça هذوك لي بوطون alors on a deux boutons qu'on peut utiliser soit pour réinitialiser اي données soit pour naviguer entre les différentes informations اللي كاين عندك هنايا la consommation moyenne انستانتاني كتعطيك c'est ça en fait هذه consommation moyenne وعاد باش هنايا كاينه la consommation instantanée داكور ensuite عندك تريب 1 تريب 2 ou le kilométrage total et la température extérieure. Très bien. Les commandes في الكيدون phare, appel de phare, klaxon, signal à droite ou à gauche, les feux de détresse. هذا باش دير البوطون ديال الديماراج ستار وهادشي اللي كاين. ما قل لا ودل Il n'y a pas de mode A, mode B, mode C. ما فيهاش لي مود Il n'y a pas de mode. داكور دابا غيعطينا السي عمر لافي ديالو على الموتور انا في لي كيف العاده اوبجيكتيف غيقول لنا شنو هما لي زافونتاج بالنسبه ليه شنو هما لي زانكونفينيون بعد اكثر من سنه من سياقه هذه الدراجه. نعم نعم بالفعل كاين في العربيه ولا ما كاينش؟ بالفعل نعم. Alors je dis de manière générale, franchement c'est une moto que اللي فهمتي vraiment j'en suis amoureux حيت mais il y a pas de grands défauts. Les grands défauts ديالها هما la suspension اللي الا بغيتي تبدلها كتقاد عليك غاليه. Et deuxième défaut c'est les pneus. ولكن لا سسبونسيون دون كيل سونس؟ C'est du chewing gum en fait. في les virages ou داكشي tu peux pas vraiment faire confiance. تقدر غير une petite secousse تقلب انت الموتور. Donc vraiment c'est des suspensions qui sont pas très bonnes. Qui risquent بك واحد شويه. Je peux même aller dire que c'est risqué de conduire هذه في les virages d'une manière agressive. الا ما كنتيش واخا تكون الا غير اون بيت امبيرفيكسيون في الطريق كان هنا واخا تكون انت مزيان راه الموتور ما غاديش يشبعك. C'est pour ça qu'il faut faire quand même attention bien في الفيراج mais elle est joueuse quand même. راه ماشي عاوتاني كاع ما خاصكش دير بها الفيراج راه ماني راه جو لو في ريغوليرمون دونك كتقدر تقصر بها mais il faut faire attention. عندها لي ليميت ديالها un peu plus avancées que les autres. هذا سي ان ديفو. هذا هو الديفو. Et les pneus comme je disais les pneus اللي كيخرجوا معاها d'origine je précise اللي هما الباتلاكس BT23. هذوك سي دي بنو كيفضلوا énormément اكثريه في الشهر. دونك انا بيرسونيلمون بدلت لي بنو جو مي لي ميت زيلر زد 6 وفرق كبير. Encore une fois الخوت هذا كاين غير في هاد لا فاز هادي لا فاز دابري ils ont changé les pneus. هادو سي بارابور او بنو اللي كيخرجوا معاها دوريجين من لا ميزون. Encore une fois الخوت لي بنو سي كيلكو شوز دو تري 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 امبورطون خويا. بيان سور عرفتي بنادم ما كيردش البال هاد القضيه ولكن لي بنو راه سي كيلكو شوز ديكستريمون امبورطون. لا سي با كوم 4 رو راك عاض بيان سور راه عندك راه دي دو بنو هما سي لو سيل كونتاكت مع لو سول اكزاكتومون يعني هربوا فيك راه صافي راه اكزاكتومون غادي تبوس الارض. شي ديفو اخر sincèrement انا هما لي ديفو اللي كنشوف اي اون بو بارلي اوسي دو لا سيل باساج ا دو معذب الا كان شي واحد كيركب معاك سي فريمون انكونفورتابل بور لو باساجي بحال هذيك العفريته حتى هي لا سي الباساجي عندها العذاب. مي هذيك ما عرفتش جي لامبرسيون كو سا سخي ان بتي بو نورمال هذيك فهمتي مي هذه بور لا كاتيجوري ديالها سي دوماج. Quoi d'autre? Les principaux inconvénients que je vois, les avantages. Les avantages. Aussi inconvénients, à la le type de conducteur, c'est qu'il est très joueur. Et tu peux faire un coup d'accélération, c'est vraiment abro et tu peux le moteur. Sans exagérer, même tu fais. Après, je parle de la version débridée. La version bridée, c'est autre chose. Côté consommation? Côté consommation, on s'est dit, elle est très bien. Sarah, elle est très bien. On a une moyenne de 4,5. voire même moins. Elle a la conduite. Conduite agressive, jusqu'à 9 voire plus. Donc, que pour toutes les motos
ما حد كشو اكسيلير وما حد لا كونسوماسيون كتطلع. Mais de manière De générale, manière générale, elle a une consommation qui est très raisonnable, qui me coûte 4,5, ça passe. نقدروا نقولوا ان موتور اللي ما كيكونسوميش. ماشي ملي كيكونسوميش كاع، ما ماشيش بنادم غلط، كيكونسومي مي في لا كاتيجوري ديالو il est très bien. Il est classé parmi les premiers في la consommation. Avec une conduite modérée. Conduite agressive, راكي. Très bien. دونك اخويا عمر هادو هما لي زانكونفينيون بالنسبه لك اللي كاينين في الموتور وهادوك هما لي زافونتاج. C'est ça, exactement. Après, d'après mon expérience à moi, يقدر واحد اخر يجيو يشوف فيهم دي شوز لي ديفيرون. مثلا on peut aussi parler du gabarit. الا كان شي واحد كبير وعامر الموتور كيولي كيبان بحال شي بيويه. فهمتي ما كيجيش نهائيا مع انت مثلا شي با سور انك غادي يجي معك الموتور. كنشكروك. دابا غادي نعطي لافي ديالي لهاد الموتور حيت كيف ما قلت في الاول ديال لا فيديو سي اون موتو كو جي كوندوي. دونك عندي ان افي عليها اللي يقدر يكون اوتيل. اول انكونفينيون بالنسبه ليا كيف ما قال عمر في لي زانكونفينيون سي لا سسبونسيون فريمون ناقصه بزاف. اي كيف ما قال هو الا كان شي واحد لي طويل ولا ثقيل راه فريمون الموتور سورتو هاد لامورتيسور هذا اللي كتشوفوا هنا راه كيوصل غابيدمون لسا ليميت. دايوغ اون دو بلاص كتوصل لي لا ليميت ديالو ولا لا؟ انا لي دو بلاص اللي درت كنت بجوجنا خفاف دونك نو. مي جي با في بوكو دو بلاص جيم با. انا اصلا دو مانيير جينيرال ما كنبغيش نسوق موتور معايا شي ما كنبغيش نركب باساج بحالنا كاملين تقريبا. فوالا بحال هكا. شوف اي واحد قال لكم راه عزيز عليه يركب مع شي واحد راه كيكذب عليكم. اي موتور كيبغي يسوق بوحدو شكون واضح شكون واضح. هو خويا كتكون ريسبونسابل على راسك. متفق معايا في هذه القضيه ولا لا؟ 100% تاع شنو اللي كاين. دونك لا سسبونسيون بالنسبه لي سي ان غرو انكونفينيون في هذا الموتور. لو فريناج كي بلوتو با مال عاوتاني. صافا. Il y a mieux, il y a pire. صافا. مي عاوتاني فو با اوبليي كو في هاد لا غام لي موتو زعما لي كونكورونت ما راه تا هما تقريبا عندهم لو ميم فريناج تقريبا. لا اكزاكتومون زعما الا جينا نشوفوا غير في لا غام ديالها راه سي لا ميور. راه لي شيفر كيدويو على راسهم. مي عاوتاني فو با اوبليي كو لو فريناج كيمشي مع لا سسبونسيون اللي ناقصه دونك كيزيد ياثر شويه الفريناج. سي با عاوتاني ان اوتر فان سي ان ديفو بالنسبه لي هو لاغيير اللي بالنسبه لي انا هذا سي ان افي بيرسونيل شويه اغريسيف زعما بلوز اغريسيف كو لافون د لا موتو. كيف ما كتلاحظوا اللور ايروديناميك بزاف اون ديري اون ار 6 القدام لي رودستر ليميت كاين عنده شويه ديال ان بتيت افي ريترو ياك بلا تيت دو فورش دايره شويه. بلوس لا اكس اس ار. Ouais. D'ailleurs, la XSR, les radis tchoufa dans une prochaine vidéo, Inch'Allah. C'est pour ça que j'en ai parlé d'ailleurs. Esthétiquement parlant, ce qu'ils auraient pu changer, c'est la tête de fourche. Mais c'est la tête de fourche. L'optique, voilà, exactement. L'optique de précisément. L'optique qu'on a fait le style de l'Intezero 9 phase 2, quand ça تكون واعر. هذا ما كيطربكش بزاف. هذا زعما s'il y avait quelque chose que je pouvais changer نبدل هذا. D'accord. Côté défaut بالنسبه لي هادشي اللي كاين les trois défauts, c'est-à-dire la suspension, le freinage et l'arrière de la moto. Le reste, honnêtement, pour son gabarit, pour son poids, la puissance اللي فيها راه موتور بالنسبه لي انا مزيان. Même côté fiabilité, on n'en a pas parlé. ما دويناش على لا فيابيليتي. لا فيابيليتي انا ما نقدرش ندوي عليها حيت ما دوزتش هذا الموتور. باغ كونطخ انت تقدر تدوينا على لا فيابيليتي. زعما من غير لي كونسومابل نورمال فيدونج وداكشي لي بنو aucune panne. aucune panne. ومعروفه زعما سي الا اون ريبوتاسيون اللي كيلا ميريتي. راه كاين اللي دار بها اكثر من 150,000 كيلومتر اي بورتون il n'a jamais eu de panne moteur. Vraiment le moteur il est très fiable. CP2 et CP3 ديال ياماها تبارك الله عليهم. Il a été élu meilleur de plusieurs années consécutives d'ailleurs. Donc jamais aucune panne. Non. Alhamdoulilah. Côté fiabilité moteur, Il n'y a rien à dire. il n'y a rien à Franchement, dire. excellent. Donc depuis 2014 le CP2 il a fait ses preuves. كنظن اننا on a fait le tour de la moto. عرفنا كاع داكشي خصنا نعرفو عليها. شفنا لو ديزاين لو لوك. خدينا لي زانفورماسيون لي بلوز امبورطونط على الموتور. كنظن ان هادشي اللي كاين السي عمر. On peut parler aussi de la vitesse top speed. توب سبيد لوتوبان. Mais oui. L'autobahn. Justement, انا بغيت نقول واحد القضيه سي كو يا بوكو دو جون كي مي بارل كيقول لي شحال توب سبيد ديالها. راه هذا راه ماشي موتور ديال توب سبيد عباد الله. راه هذا رودستر كي ني با في بور لا فيتيس ليميت. انك تبقى غادي به ديما عصرو الماكسيموم ديالو راه تخرج عليه. سي با سبورتيف. Elle est pas faite pour ça. هو جو بو ريبوندر على لا كيستيون سي
اكثر من 200. انا لو ماكسيموم كجاوب 224 مي سي با موتو فيت بور سا. كتحسب راسك بان فاش كتكون غادي بها اون فون دو 16 راه كتقول لك حرام عليك كتغوت تعديتي عليا. اكزاكتومون elle est faite pour تكسر les petites balades tout ça se faufiler en ville top speed ماشي دير هذا الموضوع. Voilà. C'est une moto qui est très très sympathique. Donc الخوت اللي كيجريو بها راه هذا الموتور ما مديروش الجرا، راه كيف ما قال لكم عمر راه كيطلب منكم الشرع باش كتجريو. كنجري راه باش نكونوا متفقين مي راه الموتور ماشي ديال الشرا اللي باغي موتور غير باش يجري به سي با اون موتو فيت بور. De toute façon c'est le cas pour toutes les roadsters. اكزاكتومون كاملين ما مديورينش الجرا، اللي بغى يجري راه لي سبورتيف راه مديورين لداكشي. Une dernière petite question خويا عمر. Est-ce que c'est une moto pour débutants? وي نو علاش؟ وي نو alors en fait كما كنا كنقولوا في الاول c'est une moto qui est vendue pour les permis A2 en France mais les permis A2 كيكونوا بريدي ما كتكونش فيها 74 chevaux كيكون فيها لا موitié 47,5 chevaux donc elle est faite pour les débutants mais il est كانت بريدي mais tu peux aussi la conduire en étant débridé الا كنتي فريمون بعقلك الا كنتي مثبت ومرزن فريمون مثبت ديال بصح واللي عارف يدك ماشي يدك فيها واحد ما كتحكمش فيها ما يمكنش تحكم في يدك غير بعد ما تموت. فوالا حيت كاينين بزاف الناس كيحقروها واخا هكاك كيسحب لهم فريمون que c'est une moto pour débutants alors que c'est pas du tout le cas. La version full elle est pas du tout pour débutants. La version bridée oui. فوالا حيت لا فيرسون بريدي كيف ما قال فيها قل ديال الخيل et qui dit moins de chevaux dit moins de puissance moins de couple etc. Donc en gros الا كنتي مثبت ومرزن c'est peut-être une moto avec laquelle on pourrait commencer. مي الا كنتي شي واحد اللي يدك ثقيل على لاكسيليراتور غير بعد منها وشوف لك اون سيلندري اللي صغر منها احسن. On peut مثلا notamment je sais pas si tu es d'accord quand c'est la KTM 390 390 Pour moi c'est l'une des meilleures motos pour débuter. Exactement. La 390 انا بالنسبه ليا c'est une moto parfaite pour débuter. Sachant que تاهي راه فريته. Ah justement presque كانت كتشد بآية في الطريق وداكشي. تاهي Vraiment elle est bien mais elle est un peu plus sage que l'MT-0. Ouais. Quoique كاع الماطر ما خصهمش يتحقروا حيت سي دي دو رو اي اللي راكب على الدو رو ديما معرض للخطر. ما تقدر ما خاصكش تحقروا ما خاصكش دير فيه كونفيونس 100%. Exactement. ديما غاردي واحد tu as toujours un facteur de risque. Exactement. ديما غاردي ça en tête وصافي. والله يحفظنا ويحفظ الجميع. خويا عمر شي ريزو سوسيو؟ الوغ انستغرام وفيسبوك ويوتيوب كلشي فحال فحال بومر بايكر مرحبا بكم. D'ailleurs, l'Instagram d'Yalo va s'afficher en bas de l'image. C'est Omar. Merci à Khouya d'être venu. Merci à toi pour l'invitation. Allah يحفظك أخويا. Donc الخوت كيف العادة إلا عجبكم البلان laissez un petit commentaire, likez et je vous dis à la prochaine vidéo إن شاء الله. تهلاو.